أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. إننا بفضل الله تعالى نمر بأيام رمضان، وهذا الشهر شهر استجابة الأدعية، ولقد أعلن الله تعالى أنه يجيب الأدعية برحمته الخاصة في هذا الشهر وأجر ينبوع فيضه الخاص، لأن الإنسان في هذا الشهر يقوم بجميع أعماله لنيل رضا الله تعالى، حتى يترك الطعام والشراب أيضا في فترة معينة بأمر من الله تعالى. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين. فإنه من حسن حظنا أن الله تعالى هيأ لنا أسبابا يمكن أن نتقرب بها إليه تعالى، وإنه سيكون من سوء حظنا إذا لم نستفض رغم تيسر هذه الأسباب. هل يمنع الزاني والسارق والفاسق والفاجر عن أعمالهم؟ إنهم يعملون أعمالهم يقينا، وإذا صفد شيطان كل إنسان فكيف يمكن أن يقوم بهذه الأعمال الشيطانية؟ إذن فهذه نصيحة للمؤمنين الذين يريدون التقرب إلى الله تعالى. فيقول لهم الله تعالى: لأنكم امتثالا لأمري تمتنعون في شهر رمضان عن الأشياء المباحة لكم، لذا أبشركم أن الشيطان الذي أذن له في الحالات العادية كما كان استمهل الله بأن يهاجم الإنسان من جميع الأطراف ويغويه ويجعله طابعا له،
قد قيضته اليوم أو في شهر رمضان لمثل هؤلاء الناس कि अल्लाह ताला ने रमज़ान के महीने में इसलिए وجعلت في حصن الأمان كليا أولئك الذين يصومون لي ويقللون من طعامهم وشرابهم ويسعون ليزدادوا روحانية. मैं तुम्हें खुशखबरी देता हूँ कि आम हालात में जो शैतान को खुली छुट्टी كما قال المسيح الموعود عليه السلام: يقللون من غذاء مادي ويزيدون من غذاء روحاني أو يسعون لذلك. वर्गला कर अपने पीछे चलाए, उसे आज मैंने उन लोगों के लिए जकड़ कर बांध दिया है وهذه هي روح رمضان وروح الصيام. يسلسل الله تعالى شيطان هؤلاء الناس كليا. मुकम्मल अपनी हिफाजत के हिसार में ले लिया है, जो मेरी खातिर रोज़ा रख रहे हैं, अपने खाने पीने के को कम कर रहे हैं, अपनी रूहानियत में बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, जैसा कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने भी फरमाया है। ثم قال الله تعالى: الصوم لي وأنا أجزي به. रूहानी खुराक में इजाफा कर रहे हैं या कोशिश कर रहे हैं, और यही रमज़ान की रूह है, रोज़े की रूह है। अल्लाह ताला ما أعظم هذه البشرى! لذا علينا أن نغتنمها ونسعى لندخل جميع أبواب الجنة التي فتحها الله تعالى لنا. कि रोज़ेदार की जज़ा मैं खुद हो जाता हूँ। कितनी बड़ी وينبغي ألا نكون من الذين يقول عنهم الله تعالى: ليس لي حاجة في أن تدعوا طعامكم وشرابكم. और जन्नत के दरवाजे जो अल्लाह ताला ने हमारे लिए खोले हैं, إذا تسحرتم صباحا وأفطرتم مساء ولم تقوموا بالحسنات المرجوة منكم في الليل وفي النهار कि हम अल्लाह ताला की इस فلن يجديكم الجوع والعطش والامتناع عن الأكل والشرب طول النهار. तुम्हारे भूखा प्यासा रहने से कोई दिलचस्पी नहीं है। ولا يحتاج الله تعالى لتبقوا جائعين واطشة. और शाम को अफ्तारी खा ली और रात और दिन में هذا ما علمنا النبي صلى الله عليه وسلم. لذا ثم حاجة لنفهم هذه الروح التي هي غاية رمضان ولنقضي حياتنا بحسبها. सारा दिन कुछ खाना पीना ना करना, ना तुम्हें कोई फ़ायदा देगा, ना अल्लाह ताला को तुम्हारे इस भूखा प्यासे रहने से कोई गरज है। ये पैगाम हमें هذه الآية التي تلوتها قد وردت بين الآيات التي تتحدث عن فرضية صيام رمضان وأحكامه وأهميته. इस रूह को समझने وبين الله تعالى في هذه الآية طريق استجابة الدعاء. जो रमज़ान का मकसद है। ये आयत जो मैंने तिलावत की है, أو ذكر الذين يستجاب دعاؤهم. फर्जियत और अहकामात और रोज़ों की अहमियत के बारे में बयान की जाने वाली والذين يريدون أن يصبحوا عباد الرحمن ويتحرروا من فخ الشيطان ويروا مشاهد استجابة لأدعياتهم. فبدأ الله تعالى الآية: إذا سألك عبادي أيها الرسول أين إلهنا، إذا سألوا بلوعة مثل العشاق उन लोगों के बारे में बयान फरमा रहा है जो इबादुर रहमान وأظهروا حرقتهم لبذل كل السعي من أجل الفوز بالله تعالى. शैतान के चंगुल से निकलना चाहते हैं, अपनी दुआओं की कबूलियत के नज़ारे देखना चाहते हैं। فيقول الله تعالى: قل لهم لا تقلقوا إني قريب منكم. इस तरह फरमाया कि जब मेरे बंदे ए रसूल तो इससे सवाल करें और पूछें कि हमारा فالشرط الأول للفوز بالله تعالى هو أن يكون المرء عبدا لله. अल्लाह ताला को पाने के लिए हर कोशिश فإذا كان المرء يؤدي حق عبودية الله तो अल्लाह ताला फरमाता है उनसे कह दो استجاب الله تعالى دعاه وصفد شيطانه وكلما هاجمه الشيطان جاء الله لحمايته. शर्त तो अल्लाह ताला ने अपने पाने के लिए अल्लाह ताला का ليس في شهر واحد شهر رمضان فقط
بل سيحميه الله تعالى من حملات الشيطان دوما. खुदा ताला का बंदा बनने का हक अदा करने वाला बन जाए إذا كان يؤدي حق عبودية الله ويستجيب لأوامره دوما. पुकार भी सुनता हूँ उसके शैतान को जब ولا يكتفي بأداء الحسنات في رمضان فقط، और हो मैं मदद के लिए आ जाता हूँ بل يؤدي دوما حقوق الله وحقوق العباد ويعمل بتعليم القرآن ويقوي إيمانه. हमेशा शैतान के हमले से قال الله تعالى: عليكم أن توقنوا وتؤمنوا إيمانا كاملا بجميع صفاته. मेरे हुक्मों को ثم انظروا كيف تستجاب وداعيتكم أيضا. सिर्फ रमजान के महीने में ही देखिए ना बजा लाओ فالذين يغيرون حياتهم هكذا يفوزون بالرشد والهدى حقيقة. कि हक अदा करो فالذين هم من بيننا ويجعلون رمضان هذا وسيلة دائمة لاستجابة الدعاء ويصبح عباد الله حقيقة मेरी तमाम सिफात पर ويعملون بأحكام الله تعالى. फिर देखो किस तरह ويكملون إيمانهم فهم حقا السعداء. और अपनी जिंदगियों को इस तरह ढालने वाले ही हकीकी रुश्द और हदायत पाने वाले हैं बस إننا سعداء بحيث وفقنا الله تعالى للإيمان بإمام هذا الزمن. को अपनी कबूलियत दुआ का हमेशा जरिया बना लें المحب الصادق للنبي صلى الله عليه وسلم المسيح الموعود والمهدي الموعود عليه السلام، के हुक्मों पर अमल करने वाले अपने ईमान को الذي علمنا سبل التقرب إلى الله تعالى وطرق استجابة الدعاء وأساليب الدعاء. कि हमें इस ज़माने के इमाम और قال المسيح الموعود عليه السلام في مناسبة: आशिक सादिक मसीह माऊद الباب الذي فتحه الله لصالح خلقه وحيد، أي الدعاء. فحين يدخل أحدنا هذا الباب باكيا متضرعا فإن الله يغمره برداء الطهارة والطيبة कबूलियत और तरीके दुआ के ويورد عليه غلبة عظمته بحيث يهرب أميالا من الأمور غير اللائقة والتصرفات الباطلة. अल्लाह जल्ला शानहू ने जो दरवाज़ा अपनी मखलूक فما السبب أن الإنسان يؤمن بالله ثم لا يتجنب المعاصي؟ दुआ जब कोई शख्स बकाओ जारी से इस दरवाजे में दाखिल होता है ثم وضح المسيح الموعود عليه السلام ما هي الحالة التي لا بد منها لاستجابة الدعاء और अपनी अजमत का गलबा وما هي مستلزمات استجابة الدعاء के बेजा कामों और नाकार हरकतों وما هي متطلبات عبودية الله تعالى. भाग जाता है فقال: إن الذي لا يقوم بالعمل فإنه لا يقوم بالدعاء بل يختبر الله تعالى. ये हालत पैदा करने की ज़रूरत है क्या लवाज़ لذا فلا بد من استنفاذ جميع القوى والقدرات قبل الدعاء، का अब बनने के लिए وهذا هو معنى هذا الدعاء: اهدنا الصراط المستقيم. कि ये सच्ची बात है कि जो शख्स अमाल से काम فالإلزام على المرء أن يفحص معتقداته وأعماله قبل الدعاء، आजमाइश करता है इसलिए दुआ करने से पहले لأن من سنة الله أن الإصلاح يتم بالأسباب، यही मानी इस दुआ एहदिना सिरातल मुस्तकीम حيث يخلق الله سببا ما يؤدي إلى الإصلاح. कि इंसान अपने एतकाद अमाल में नज़र करे والذين يقولون ما الحاجة إلى الأسباب مع الدعاء अपने अमाल पे नज़र करे क्योंकि खुदा ताला की आदत عليهم أن يتوقفوا هنا على وجه الخصوص وقفة تأملية، असबाब के पैराए में होती है أي يكفي الدعاء ولا حاجة للعمل والأسباب الأخرى والسعي. कि जो इस्लाह का मूजिब हो जाता है قال عليه السلام: वो लोग يجب أن يفكر هؤلاء الأغبياء काम पर ज़रा गौर करें أن الدعاء بحد ذاته سبب خفي يؤدي إلى أسباب أخرى. हुई तो असबाब क्या असबाब की क्या ज़रूरत है दुआ कर ली उससे अमल की ज़रूरत
فلاستجابة الدعاء ولكون المرء عبد الله फरमाते हैं कि वो नादान सोचें لا بد له أن يسعى ليسأل الله فضله، जो दूसरे असबाब को पैदा कर देता है। وهو أن يبتهل ويتضرع ليدخل في زمرة عباد الله ويسعى لذلك. बनती है दूसरे असबाब को पैदा करने की। बस कबूलियत दुआ ويدعو أن يا ربي أدخلني في عبادك الذين هم حقا عبادك المخلصين من حيث الإيمان والأعمال. अल्लाह ताला से एक तो उसका फजल मांगे और फजल ये है وعليه قبل أن يقوم بالدعاء أن يسعى ليجعل أعماله تابعة لرضا الله، वो और उसके लिए कोशिश करे, ये दुआ करे कि मुझे ويكون من أولئك العباد الذين إيمانهم غير متزلزل وهم ثابتون على إيمانهم، और अमाल के लिहाज से अल्लाह ताला के खालिस बंदे हैं। वो दुआ करने से पहले अपने وهم يوقنون بأن الله قادر على أن يحول التراب إلى ذهب، ढालने की कोशिश करे وعلى أن يدخل الفاسدين كثيرا في عباده، और उन बंदों में शामिल हो जिनके ईमान ويهديهم إلى سبيله فيسلك سبله عز وجل. पक्के और मजबूत हैं। वो इस बात पर यकीन لقد بين الله تعالى هذا الموضوع في القرآن الكريم، ये ताकत है कि वो मिट्टी के जर्रे को भी सोना बना सकता है। वो ये ताकत रखता है وقال بأن الذين يسعون جاهدين للسلوك في سبيله فسوف يهديهم إليه كما يقول: उनको अपने रास्ते दिखाए और फिर वो खुदा ताला की तरफ चलने वाले रास्तों पर ही चलने वाले बन जाएं। इस मज़मून को भी अल्लाह ताला ने कुरान करीम में बयान फरमाया है। والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. जिहाद करने वालों को मैं अपना रास्ता दिखाता हूँ। إذن إن شهر رمضان شهر هذا الجهاد بوجه خاص، الذين جاهدوا فينا فيجب أن نبذل قصارى جهودنا यानी वो लोग जो हमसे मिलने की कोशिश करते हैं ونجاهد لنكون من عباد الله الذين هم مقربون إليه عز وجل. ख़ास तौर पर इस जिहाद का महीना है, इसमें हमें भरपूर कोशिश करनी चाहिए والذين يجيب الله أدعيتهم कि हम खुदा ताला के उन बंदों में शामिल हो जाएं والذين يعملون بأوامره उन लोगों में शामिल हो जाएं जिनको अल्लाह ताला والذين يؤمنون إيمانا كاملا ويقينا كاملا بصفات الله كلها، ताला करीब है, उन लोगों में शामिल हो जाएं जिनकी दुआएं अल्लाह ताला सुनता है, والذين هم مهتدون في الحقيقة، وأن نكون من الذين صفد شيطانهم إلى الأبد. चलने वाले लोग हैं, उन लोगों में शामिल हो जाएं ولكن لهذا الغرض نحن بحاجة إلى جهاد كما يتبين من قول الله تعالى: उन लोगों में शामिल हो जाएं وعلينا أن نجعل حياتنا خاضئة لرضا الله تعالى. उन लोगों में शामिल हो जाएं जिनका शैतान لقد أرشدنا المسيح الموعود عليه السلام إلى هذا الموضوع في مناسبات مختلفة، लेकिन जैसा कि अल्लाह ताला के फरमान से जाहिर है ومن زوايا مختلفة، فيقول عليه السلام: अपनी हालतों को अल्लाह ताला की रज़ा के मुताबिक كيف يمكن لشخص يتهاون إهمالا منه أن يستفيض من فيض الله تعالى كالذي يبحث عنه عز وجل بكل عقله وقوته وبكل إخلاص؟ चनांचे एक जगह आप फरमाते हैं وإلى هذا الأمر أشار الله تعالى في آية أخرى فقال: नहायत लापरवाही से सुस्ती कर रहा है वो ऐसा ही والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. कि जो तमाम अकल और तमाम فقد بين المسيح الموعود عليه السلام هنا को ढूंढता है, इसी की तरफ एक दूसरे मुकाम में भी अल्लाह ताला أنه لا يمكن أن يدخل الله تعالى المهملين والكسالى أيضا في الذين يسعون لنيل قربه عز وجل بكل مواهبهم وقواهم ويجاهدون في سبيله. जो लोग हमारी राह में कोशिश करते हैं हम उनको भी ज़रूर अपनी يتساءل بعض الناس ويكتبون إلي في الرسائل: वाज़ेह फरमा दिया
أنهم دعوا كثيرا ولكن لم ينجحوا في مرامهم، खुदा ताला فالذين يقولون ذلك هم المخطئون، हम लोगों में शामिल कर ले والله تعالى لا يخطئ. तमाम तर ताकतों और सलाहियतों ما يحسبه الإنسان بحسب رأيه مستوى عاليا من الجهاد أو العبادة एक जिहाद करते हैं يكون ناقصا عند الله، दुआ करते हैं ख़तों में मुझे लिख देते हैं कि हमने बहुत दुआ की है ويكون صاحبها بحاجة إلى مزيد من الجهاد. बस जो ये कहते हैं वो गलत है ثم على المرء أن يفحص أسلوبه للدعاء أيضا. जिसको इंसान لقد شرح المسيح الموعود عليه السلام في المقتبس المذكور हो सकता है अल्लाह ताला के नज़दीक أن الذي يبحث عن الله بكل عقله وقوته وإخلاصه يهديه الله تعالى إلى سبله حتما، फिर अपने तरीके दुआ को भी देखने की ज़रूरत है ولكن يجب أن نرى هل عملنا بأمر الله تعالى. فليستجيبوا لي بكل ما أعطينا من العقل والقوة والمواهب الأخرى. तमाम अकल और तमाम जोर وهل نسعى جاهدين للعمل بأوامره عز وجل أخرى؟ अल्लाह ताला फरमाता है हम उसे भी ज़रूर अपनी राहें दिखला दिया करते हैं وقد بذلنا جهودنا كلها في تلبية كل نداء صادر من الله تعالى، अपनी अकल के मुताबिक अपनी तमाम तर सलाहियतों के मुताबिक فهل نعمل بأوامره بالإخلاص الكامل والوفاء الكامل؟ कि फलयस्तजीबू ली وإلا فيجب ألا نشكو بأن الله تعالى يسمع دعانا، कि मेरी बात पर लबैक कहें अल्लाह ताला के हुक्मों पर فلا بد من التقدم إلى الله تعالى بخطوات حثيثة مغيرين حالتنا قبل أن تقبل داعيتنا. लगा दिया है कि अल्लाह ताला के فلا بد من الجهاد. पूरे इखलास व على المرء أن يبلغ في الجهاد الذروة. अल्लाह ताला के हुक्मों पर अमल कर रहे हैं अगर नहीं तो फिर हमें शिकवा नहीं करना चाहिए إن الله تعالى رحيم بعباده لدرجة يعد سعيا بسيطا من العبد جهادا ويكرمه بأفضله. पहले अपनी हालतों को बदल कर खुदा ताला की तरफ कदम बढ़ाना ज़रूरी है إن رحمته تحيط بكل شيء وبالنتيجة يسهل الجهاد أيضا على العبد. बंदे ने जिहाद की इंतहा क्या करनी है अल्लाह ताला عن النبي صلى الله عليه وسلم يرويه عن ربه قال: को ही वो उसका जिहाद समझ कर नवाज देता है إذا تقرب العبد إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، हर चीज़ पर وإذا تقرب مني ذراعا تقربت منه باعا، وإذا أتاني مشيا أتيته هرولة. उसको भी आसान कर देती है إذن هذه هي كيفية رحمة الله تعالى. कि जब बंदा अल्लाह ताला फरमाता है कि जब बंदा मेरी तरफ ولكن الشرط بهذا الشأن هو الإخلاص والوفاء، उसकी तरफ बढ़ता हूँ وليس معنى ذلك أن يدعي المرء أنه سيلتزم بالصلاة في رمضان चल कर आ रहा होता है मेरी तरफ तेज चल के आ रहा होता है وسيعمل بأوامره ويؤدي حقوق الله وحقوق العباد أيضا، ويفعل ذلك أيضا بالفعل، लेकिन बात वही है ثم ينسى الله وأوامره بعد مرور رمضان وتتغلب عليه المادية. रमज़ान में तो दावा करें कि हम नमाजें पढ़ेंगे अल्लाह ताला के अहकाम وإذا فعل ذلك لا يصح شكواه من الله أنه يقول: أجيب دعوة الداعي إذا دعاني، और रमज़ान में ये करते भी रहे हैं लेकिन रमज़ान ولكنه لم يجب داعيتي مع أني دعوت كثيرا في شهر رمضان. और उसके अहकामात को भूल जाएं تذكروا دائما أنه لا يخفى على الله شيء، जिम्मेदारी हम पर गालिब हो जाए तो फिर खुदा ताला कोई शिकवा नहीं होना चाहिए فهو يعلم أنه قد سبق للإنسان أن عقد عهودا قبل هذا العهد أيضا ونقضها، अल्लाह ताला को बहुत पुकारा है लेकिन मेरी दुआएं तो नहीं सुनी गई وإنه متوجه إلى الحسنات في شهر رمضان فقط. पोशीदा नहीं है हमेशा याद रखना चाहिए उसे ये भी पता है ثم يعامل الله تعالى كما يشاء مع هذا النوع الناس. अपना अहद वफा निभाने के पहले भी वादे किए और तोड़ दिए وليكن معلوما أيضا अब ये सिर्फ रमज़ान में ही नेकियों की तरफ तो जो कर रहा है तो
أن الله تعالى يجيب بعض الأدعيات لمثل هؤلاء الناس أيضا ليعلموا أن الله مجيب الدعوات. लेकिन ये भी है कि बाज़ दफ़ा ऐसे लोगों को भी لذا عليهم أن يكونوا خاضعين لله تعالى دائما. बाज़ दुआएं अल्लाह ताला कबूल कर लेता है إذن कि उन्हें पता إن الله تعالى لا يظلم العباد بل يريد أن يحتضنهم دائما. और उनको अल्लाह ताला की तरफ से وهو يفرح بمجيء العباد إليه والعمل بأوامره بالإخلاص أكثر من فرحة الأم حين تجد ولدها المفقود، أو كفرحة مسافر في فلاة حين يجد بعيره المفقود الذي عليه متاعه كله. لقد بين لنا النبي صلى الله عليه وسلم كيفية فرحة الله بضرب هذه الأمثلة. إذن نحن الذين نقصر في أداء حقوق الله تعالى ثم نشكو أنه لم يسمع داعيتنا، فعلينا أن نحاسب أنفسنا من هذا المنطلق، ويجب أن نتعهد أننا سنجعل شهر رمضان هذا العام وسيلة للوصول إلى الله عز وجل، ونسعى جاهدين للعمل بأوامره ونواصل هذا الجهاد بنية الحصول على رضا الله تعالى مهما كانت الظروف ومهما طال هذا الجهاد. وسنقوي إيماننا أكثر فأكثر. فلو جعلنا هذه الحالة تطرأ علينا سنرى معجزات استجابة الدعاء. وهذا ليس كلاما باللسان فقط، بل قد سبق أن نال الناس هذا المقام وينالونه الآن أيضا. يقول المسيح الموعود عليه السلام: لقد مرت 1300 عام على نزول هذه الآية، ولا شك أن كل من جاهد في هذه الفترة بحسب مضمون هذه الآية نال نصيبه من الوعد لنهدينهم، وسينال في المستقبل أيضا. فيجب أن نسعى جاهدين لنيل نصيبنا من أفضال الله تعالى، وألا نضعف في جهادنا الذي هو جهاد العمل بأكثر من 700 أمر قرآني، وجهاد تقوية إيماننا، وجهاد التحلي بصفات الله تعالى. يجب أن نتقدم إلى الأمام دوما، وأن يكون رمضان الحالي معلما لجهادنا هذا. أقدم لكم مزيدا من المقتبسات من كلام المسيح الموعود عليه السلام حول هذا الموضوع. فالحاجة ماسة للاستماع إلى هذا الموضوع مرارا وتكرارا، وإذا صار جزءا من حياتنا في الحقيقة فبوسعنا إحداث الانقلاب في العالم. يقول حضرته عليه السلام: كما نشاهد بكل وضوح في حياتنا الدنيوية أن لكل عمل من أعمالنا نتيجة محتومة هي من فعل الله تعالى، كذلك تماما يسري القانون نفسه في أمور الدين، كما يصرح الله بذلك في هاتين الآيتين:
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم، أي أن الذين بذلوا الجهد كله في ابتغاء مرضات الله عز وجل سنجزيهم مقابل ذلك هداية إلى سبيلنا حتما. وأما من اعوج ولم يرد السير على الطريق المستقيم قبل الله فعله هذا باعوجاج قلبه، فقد قدم حضرته هذا الموضوع من منطلق آخر، أي يقول الله عز وجل: إذا كنتم تنالون فيوضنا بالجهاد من أجل الاهتداء إلى سبلنا فاعلموا أن لهذا الأمر جوانب سلبية أيضا، وهي أنكم إن لم تسيروا على سبيلي فسوف تزيغ قلوبكم وستقعون في حضن الشيطان نتيجة عدم سلوككم على سبل الله ناهيك عن قبول أدعيتكم. والذي يقع في حضن الشيطان فهو يسيء إلى دنياه وعقباه كلتيهما. ففي هذا الأمر إذا كان هناك بشارة ففي الوقت نفسه إنذار أيضا في موضع آخر. ثم يقول حضرته موضحا الموضوع في موضع آخر: تطرأ على قلب الإنسان بانتظام حالات عديدة، وفي نهاية المطاف يزيل الله تعالى الضعف من الأرواح السليمة ويهبها القوة على إحراز الطهارة والحسنة، فيرى الإنسان مكروها كل ما هو مكروه عند الله تعالى، ويكون محببا في نظره كل ما هو محبوب عند الله، ويعطى قوة لا ضعف بعدها، وحماسا لا كسل بعده، ويوهب تقوى لا معصية بعدها، ويرضى عنه الرب الكريم فلا يخطئ بعد ذلك. ولكن هذه النعمة تتسنى بعد مدة طويلة. إذا يتعثر الإنسان كثيرا في البداية نتيجة أخطائه ويسقط في الأسفل، ولكن القوة العليا تجذبه إلى الأعلى بعد أن تجده صادقا، أي تجذبه قوة الله إليه. وإلى ذلك أشار الله تعالى في قوله: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا، أي نثبتهم على التقوى والإيمان ونهدينهم سبل المحبة والعرفان، وسنيسرهم لفعل الخيرات وترك العصيان. لقد أسدى لنا المسيح الموعود عليه السلام نصائح بأساليب شتى، انطلاقا من قوله تعالى: والذين جاهدوا فينا، وفتح لنا أبواب العلم والمعرفة. ففي هذا المقتبس الذي قرأته عليكم قد فصل لنا ببيان الطبع الإنساني أن الإنسان لا يسعه الدوام على حال واحد، حيث يواجه الطبع الإنساني المد والجزر. أما السعيد فيتلقى درسا من حالة الضعف، فيستغفر الله ويتوب إليه وينيب إليه، ونادما على ضعفه يصدع بالبحث عن الله، فتفور رحمة الله ومغفرته من جديد، فيأتي عبده حرولة، فيهب له القوة على إحراز الطهارة والصلاح. فحين تتولد في الإنسان قدرة على إحراز الطهارة والصلاح يصبح كل فعل له حائزا على رضوان الله عز وجل، فيتخلص من كل أنواع الضعف والكسل،
ويسير على سبل التقوى وينقذ من الذنوب. فالذي ينال رضوان الله عز وجل فلا تصدر منه الأخطاء التي تؤدي إلى سخط الله عز وجل. فقال عليه السلام: لكن تذكروا أن الفوز بهذه الحالة يتطلب الصبر والجهد الدؤوب، ولا يفيد الجهد المؤقت، بل ثم حاجة للجهود المتواصلة. عندها تصبح هذه الحسنات ومشاهد إجابة الدعاء جزءا لا يتجزأ من حياته. يقول حضرته في موضع آخر: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. هذا وعد. ومن ناحية أخرى علمنا دعاء اهدنا الصراط المستقيم. فعلى المرء أن يدعو في الصلاة بإلحاح واضعا هذا الدعاء في الحسبان، ويتمنى أن يكون من الذين ارتقوا ونالوا البصيرة، ويحذر أن يحشر من هذا العالم عاما وبغير بصيرة. فللفوز بهذه الدرجة حيث يهدي الله عز وجل عبده سبله، من الضروري أن يكرر الجملة اهدنا الصراط المستقيم مرارا وتكرارا أثناء قراءة الفاتحة. فقد روى أحدهم حالة أحد الصلحاء في قاضيان في الصلاة فيقول: لقد رأيت أحد صحابة المسيح الموعود عليه السلام يصلي قائما في زاوية من المسجد المبارك، وقد طرأت عليه خشية متناهية ورقة كبيرة، ولاحظت أنه قد طال قيامه ضاما يديه، فنشأ لدي إحساس لمعرفة ماذا يقول إذ كنت أسمع منه همسا. فلما دنوت منه سمعته يقول مرة بعد أخرى بمنتهى الرقة والخشوع: اهدنا الصراط المستقيم. فهذا الدعاء يجب أن يردده الإنسان كثيرا لهدايته. ثم يقول حضرته عليه السلام في موضع آخر: من وعد الله الصادق أن الذين يبحثون عن سبيله بصدق القلب وحسن النية يفتح الله عليهم سبل الهداية والمعرفة، كما يقول: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا، أي الذين يجاهدون من خلالنا نفتح عليهم سبلنا. والمراد من خلالنا هو أنهم يجاهدون بمحض الإخلاص وحسن النية، واضعين البحث عن الله تعالى نصب أعينهم، أي ينحصر جهدهم في البحث عن الله فقط، ولا يكون لهم كسب الدنيا، وإنما غايتهم الفوز بقرب الله عز وجل بإخلاص. أما إذا امتحن أحدهم على سبيل الاستهزاء والسخرية فيحرم ويشقى. فإذا استمررتم في السعي والدعاء بصدق القلب بحسب هذا المبدأ الطيب فإن الله غفور رحيم. ولكنه إن لم يعبأ أحد بالله فهو عز وجل غني أيضا، فلن يعبأ بكم هو الآخر. ثم يقول حضرته عليه السلام: لا بد للإنسان من المجاهدة أولا في جميع المشاغل الدنيوية. ويمكن أن تلاحظوا هذا المثال في الأعمال المادية، أن الإنسان لإحرازه لا يجد بدا من بذل الجهود أولا، وعندما يسعى المرء جاهدا يبارك الله له. كذلك لا ينال الكمال في سبيل الله إلا الذين يجاهدون. ولذلك قال الله تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا.
فلا بد من بذل المساعي لأن المجاهدة هي حصرا سبيل النجاح. فإذا كنا نوصل جهودنا إلى منتهاها من أجل الحصول على الأشياء الدنيوية، فلماذا لا تبلغ مساعينا ذروتها من أجل السلوك في سبل الوصول إلى الله تعالى؟ ولماذا نظن أننا إذا قلنا شيئا بأفواهنا فسنفوز بعون الله تعالى، أو أنه سيستجيب دعاءنا؟ وبهذا قد وصلنا إلى النتيجة نفسها، وهي أن الذين يقولون بأن أدعيتنا لا تستجاب عليهم أولا أن تستعرضوا حالتهم، لأنه لا يمكن أن يتم الفوز بالله تعالى بيسر وسهولة. أما الحصول على الأشياء الدنيوية فلا تنال إلا من خلال الجهد والمشقة، بل ينبغي أن ينطبق هذا الأصل في كل مكان. يقول المسيح الموعود عليه السلام وهو يذكر أنه لا بد من بذل الجهد والسعي من أجل الفوز بالله تعالى، والذين يجاهدون في سبلنا سيصلون إلى الهداية في نهاية المطاف. فكما تفقد الحبة المزروعة البركة إن لم يصحبها السعي والري بل تفنى، كذلك لو لم تذكروا هذا الإقرار كل يوم ولم تدعوا الله لينصركم لما نزل عليكم فضل الله تعالى. والمعلوم أن التغير بدون نصرة الله محال، فإن من قوانين القدرة الإلهية وهو ضروري لنيل الله تعالى أيضا أنه لا يجلس الفلاح عاطلا بعد بذل البذرة. كذلك إذ ظن الإنسان أنه آمن ثم جلس فلن يحقق شيئا، بل ينبغي عليه أن يبذل الجهد ويعتني بأشجار إيمانه. ثم يقول حضرته عليه السلام: من توجه إلى الله تعالى توجه الله إليه، ولكن من الضروري أن لا يقصر المرء في ذلك قدر الاستطاعة، فعندما يبلغ سعيه منتهاه فسيرى نورا من الله تعالى. فقد أشير فيه: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا، إلى أن يؤدي المرء حقوقا كلف بها. فمثلا إذا كان الوصول إلى الماء ممكنا بعد الحفر إلى 20 ذراعا، ولكنه يترك السعي بعد الحفر إلى ذراع أو ذراعين، لما حظي بالنجاح. إن أصل النجاح في كل أمر هو ألا يثبت المرء من همته. لقد وعد الله تعالى هذه الأمة أنه إذا دعا أحد وزكى نفسه بالكامل لتحققت في حقه كل الوعود الواردة في القرآن الكريم، أي من يقوم بالدعاء بكل همة ويقوم بتزكية النفس بشكل كامل، فلا بد أن تتحقق له كل وعود القرآن الكريم. أما من قام بخلاف ذلك حرم، لأن الله تعالى غيور. لقد جعل الله سبيل المؤدي إليه مفتوحا، ولكن جعل أبوابه ضيقة، فلا يصل إليه إلا من شرب كأس المرارة، أي إنه يحتاج إلى المجاهدة. إن الذين يتحملون الآلام في سبيل الدنيا حتى يهلك بعضهم، ولكنهم لا يريدون أن يتحملوا شوكة من أجل الله. فما لم تظهر من الإنسان علامات الصدق والصبر والوفاء، فكيف يمكن أن تظهر علامات الرحمة من الجانب الآخر؟ أي إن لم تظهر من العبد علائم الصدق والصبر والوفاء، فكيف تظهر من الله علامات الرحمة إذن؟ وفي هذا رد على سؤال أولئك الذين يقولون بأننا دعونا كثيرا
ولكن لم يستجب لنا. كأنهم يريدون أن يلزموا الله تعالى قائلين بأننا سنأتي إليك عندما نشاء وعندما نحتاج إلى شيء. أما الله تعالى فمن واجبه أن يقبل دعوتنا على النحو الذي نريده. قال المسيح الموعود عليه السلام: لكنهم يرون أنه لا يحدث هكذا في قانون الدنيا، فلماذا يتوقعون حدوثه فيما يتعلق بالله تعالى بحيث يتحقق لهم كل شيء كما يريدون وبدون بذل أي جهد؟ فلقد نصح حضرته هنا أيضا أن تأتوا إلى الله تعالى مخلصين، عندها سترون مشاهد حب الله تعالى. ثم يقول حضرته عليه السلام: تذكروا جيدا أن الإيمان دون الأعمال كحديقة دون أنهار، أي كحديقة تزرع دون ري، فلو لم ينتبه صاحب الحديقة إلى الأشجار التي يزرعها فسيتيبس يوما من الأيام. كذلك هو حال الإيمان والذين جاهدوا فينا، أي لا ترضوا بالأعمال الخفيفة، بل هناك حاجة للمجاهدات العظيمة في هذا السبيل. قد شبهت النفس بالثور، فيقول الله تعالى: وليؤمنوا بي، أي ينبغي للذين يدعونني أن يؤمنوا بي أيضا، أي ينبغي أن يؤدوا حقوق الإيمان بالله تعالى من خلال أدائهم حقوق الله وحقوق العباد. والله تعالى يأمر عباده بتنمية حديقة الإيمان والاعتناء بها. ونلاحظ بخصوص شجيرات مزروعة في حدائق بيوتنا أنها تموت إذا لم نواظب على الاعتناء بها، فكيف يمكننا إذن أن نترك حديقة الإيمان بلا اعتناء أو اهتمام؟ يتناول المسيح الموعود عليه السلام الموضوع نفسه في زاوية أخرى فيقول: يقول الله تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. معنى ذلك أنه لا بد من الجهد والسعي في هذا السبيل مع الرسول. لا يليق بالمجاهد أن يهرب بعد ساعة أو ساعتين، بل عليه أن يكون جاهزا للتضحية بالروح، لأن الاستقامة علامة المتقي. فعندما تعهدنا في عهد بيعتنا أننا سنؤثر الدين على الدنيا، فنحن بحاجة إلى أن نتساءل للالتزام بهذا العهد. ماذا يريد الدين منا أن نؤثره وبعد ذلك نبقى متشبثين به؟ ثم يقول حضرته عليه السلام: الذي يجاهد في سبيل الله خاشعا له وحده ويدعوه لحل المعضلات في هذا السبيل يأخذ الله تعالى بيده بحسب سنته. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. ويمسك بيده فيهديه الطريق ويهبه طمأنينة القلبية. أما إذا كان قلب المرء مظلما ويثقل لسانه عند الدعاء، وكان متورطا في المعتقدات الشرك والبدعة، فما معنى مثل هذا الدعاء وما قيمة هذا الطلب حتى تترتب عليه نتائج حسنة؟ فينبغي أن نحاسب أنفسنا ونبحث عن سبل الوصول إلى الله تعالى، مفكرين ما إذا كانت قلوبنا خالية من وجود غير الله تعالى أم لا. ثم يوجه حضرته عليه السلام نفوسنا إلى التوبة والاستغفار فيقول:
إن التوبة والاستغفار ذريعة للوصول إلى الله تعالى. يقول الله تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا، أي ينبغي أن تبذلوا قصارى جهودكم وتستمروا للسلوك في هذا السبيل، فسوف تصلون إلى الهدف المنشود. لم يبخل الله تعالى تجاه أحد. قال حضرته عليه السلام: تبدو لنا هذه المسألة بحسب تعليم القرآن الكريم أن الله تعالى من ناحية يذكر في القرآن الكريم صفات كرمه ورحمته ولطفه ورأفته، ويذكر أنه رحمن، ومن ناحية أخرى بقوله: وليس للإنسان إلا ما سعى، وبقوله: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. يحصر فيضه في السعي والمجاهدة. ففي حياة الصحابة رضوان الله عليهم أسوة حسنة وقدوة رائعة لنا. تأملوا في حياتهم رضي الله عنهم، هل نالوا تلك المدارج نتيجة الصلوات العادية فقط؟ كلا، بل لم يأبهوا بحياتهم أيضا للفوز برضا الله، وقتلوا في سبيل الله كالخراف. عندها نالوا هذه المرتبة. لقد رأينا كثيرا من الناس الذين يريدون أن يعطوا درجات عليا بنفخة واحدة ويصلوا إلى العرش، ولكن لا يمكن أن يحدث ذلك. فلا شك أن الله تعالى رحيم كريم، ومع ذلك فإنه تعالى قد اشترط للذين يريدون أن يكونوا كامل الإيمان أن يكونوا من المجاهدين في سبيله تعالى، وإذا فعلوا ذلك يرفع الله مكانتهم باستمرار، ويرون مشاهد قبولية الدعاء، ويرون مشاهد رحمانية الله ورحيميته أكثر في تلك المشاهد التي رآها صحابة الكرام الذين تفانوا في حب الله تعالى بما لا مثيل له. ومن قتل منهم في سبيل الله نالوا بشرى جنات الله ورضوانه تعالى. ثم يقول المسيح الموعود عليه السلام: إن الذين يسعون باضطراب للوصول إلى الله من خلاله سبحانه وتعالى لا تذهب مساعيهم ومشقتهم سدى، بل يهدون ويرشدون حتما. إن من يخطو إلى الله تعالى بصدق وإخلاص نية يتقدم الله إليه لكي يهديه. فمن واجب الإنسان أن يتدبر ويخلق في نفسه اضطرابا وعطشا صادقا للوصول إلى الله تعالى، ويلتزم السبل التي أخبر الله عنها لتوسيع نطاق معلوماته. إن الله تعالى يستغني عن الذي لا يعبأ به تعالى. ثم يقول حضرته عليه السلام: اسعوا جاهدين لإصلاح أنفسكم، وادعوا الله تعالى في صلواتكم، وادخلوا في زمرة الذين جاهدوا فينا بدفع الصدقات وببذل كل نوع من الجهود الأخرى. فكما أن المريض يتخذ كل تدابير للتخلص من مرضه، حيث يذهب إلى الطبيب ويتناول الدواء ويشرب المشروب المسهل أو يلجأ إلى حجامة أو الكمادات، كذلك فابذلوا كل ما في وسعكم للتخلص من أمراضكم الروحانية، ولكن ليس باللسان فقط، بل اتخذوا كافة أساليب المجاهدة التي ذكرها الله تعالى. فهذه هي الطريقة التي ينفتح بها سبل وصال الله تعالى. ثم إن سيدنا المسيح الموعود عليه السلام يوجهنا إلى ضرورة القيام بالهداية، حيث قال: على المرء أن يستقبح هذه الحياة الدنيا بحيث يسعى للخروج منها. لا تعد هذه الحياة الدنيا كل شيء، بل عد هذه الحياة، أعني الحياة التي لا يرغب صاحبها إلا في متاعها المادية فقط، حياة عابرة وقبيحة.
واستعين بالدعاء، لأن المرء إذا قام بالتدبير كما هو حقه ودعا دعية صادقة نجاه الله تعالى من هذه الدنيا في آخر المطاف، فيخرج من حياة الإثم، لأن الدعاء ليس بشيء هين، بل هو نوع من الموت. فإذا رضي بهذا الموت نجاه الله تعالى من حياة الإثم والجريمة التي هي سبب الموت، ويهب له حياة طاهرة. ثم قال عليه السلام: إن كثير من الناس يعدون الدعاء شيئا عاديا. اعلموا أنه ليس من الدعاء في شيء أن يصلي المرء صلاة عادية ثم يجلس بعدها رافعا يديه ويقول ما جاء على لسانه. كلا، لا جدوى من مثل هذا الدعاء، لأنه يكون مثل ترديد ورد من الأوراد فحسب، لا يشارك فيه قلبه ولا يكون مقرونا بإيمان قدرة الله وقوته تعالى. اعلموا أن الدعاء نوع من الموت، وكما أن الموت يكون مصحوبا باضطراب وقلق، كذلك يجب أن يكون الدعاء مقرونا بمثل ذلك الاضطراب والقلق والحماس. ولذلك لا يجدي الدعاء نفعا ما لم يكن مقرونا بكامل الاضطراب والحرقة. فعلى المرء أن يستيقظ في جوف الليالي ويعرض على الله تعالى مشاكله في غاية التضرع، ويواصل في مثل هذا الدعاء حتى يبلغ حالة كحالة الموت. عندها يصل الدعاء درجة الاستجابة. وقال عليه السلام: اعلموا أيضا أن أول وأهم دعاء هو أن يدعو المرء للتخلص والتطهر من آثامه، وهذا الدعاء هو أصل كل الأدعية، لأنه إذا أجيب هذا الدعاء وتخلص المرء من كل أنواع الأرجاس والأوساخ وصار مطهرا عند الله تعالى، فلا يحتاج بعدها لأن يدعو من أجل حاجاته الدنيوية الأخرى، بل تسد حاجاته تلقائيا. إن أكبر الأدعية وجهدا إنما هو ما يكون للتطهر من الذنوب. إن أعظم دعاء هو أن يدعو المرء للتخلص من آثامه ويكون في عداد المتقين والصالحين عند الله تعالى. أعني أنه لا بد من زوال الحجب التي تكون على قلب المرء، فإذا زالت هذه الحجب فلن يحتاج إلى بذل كثير من الجهد لإزالة الحجب الأخرى، إذ يحالفه فضل الله تعالى، فتأخذ الأخطاء والتقصيرات الأخرى في الزوال من تلقائها. وإذا صار باطن المرء طاهرا ونشأت بينه وبين الله علاقة صادقة، تكفله الله وتولاه بنفسه وسد حاجاته تلقائيا قبل أن يسأل الله تعالى أن يسد حاجة من حاجاته. وهذا سر عميق لا ينكشف إلا بعد أن يبلغ المرء هذا المقام، أما قبلها فمن الصعب جدا استيعابه. ولكن هذا الأمر يتطلب مجاهدة عظيمة، لأن الدعاء أيضا يتطلب مجاهدة. أما الذي لا يعبأ بالدعاء ويظل بعيدا فإن الله تعالى أيضا لا يعبأ به ويبتعد عنه. لا تنفع العجلة وقلة الصبر في هذا الأمر. إن الله تعالى يهب من فضله ورحمته ما يشاء ومتى يشاء، ولا يليق بالسائل أن يشتكي على عدم العطاء فورا، ولا أن يسيء الظن بالله تعالى. إنما عليه أن يسأل الله تعالى مثابرا صابرا. وفقنا الله تعالى للعمل بهذه النصائح، ويجعل رمضاننا هذا وسيلة لإنشاء علاقة قوية بالله تعالى، ويجعلنا من العاملين بأحكامه ومن المؤمنين به إيمانا كاملا، ومن الذين يرون مشاهد استجابة دعائهم، وأن يديم علينا هذه الحالة في رمضان، وبعد رمضان أيضا نكون من الذين يسعون لأن يكونوا من عباده المخلصين. وهدانا الله تعالى إلى سبله التي لا نضل عنها أبدا، بل نحظى بنظرات حبه ولطفه دائما وأبدا، وأن نكون من الذين يؤدون حق بيعة إمام هذا الزمان، وأن لا نحرم من هذا الإنعام بعد الفوز به أبدا. هذا الإنعام الذي وهبنا إياه بفضله، أعني إنعام الإيمان بإمام هذا الزمان. حفظنا الله تعالى من شرور معارضينا وأعدائنا دائما، ويرد شرور أعدائنا في نحورهم مستجيبا لدعياتنا،
ويهيئ الأسباب لازدهار الجماعة دوما. اجعلوا رمضانكم هذا وسيلة لداعياتكم المجابة، وفقنا الله تعالى لذلك. وادعوا لتحسن أوضاع العالم أيضا، وبأن يحمي الله تعالى الدنيا من الدمار، ويلهم أهلها العقل لكي يعرفوا خالقهم. بعد صلاة الجمعة سوف أقوم بافتتاح موقع أنشأته قناتنا MTA العالمية. لقد أنشأوا تطبيقا في الهاتف جمعوا فيه خطبي للجمعة التي ألقيتها في بيان محاسن 313 من الصحابة البدريين رضي الله عنهم. سيتيح هذا الموقع للإخوة الاستماع لسلسلة خطب الجمعة هذه، كما يمكنهم من قراءة الملفات الشخصية للصحابة البدريين. كما توجد فيه سهولة تمكن القارئ أو المستمع من وضع علامة حيث انتهى من القراءة والاستماع. كما يوجد في هذا الموقع سلسلة من الأسئلة والأجوبة عن كل صحابي، بالإضافة إلى خرائط مفيدة عن شتى الوقائع والقصص. كما يمكن به الاستماع إلى شتى الأسماء والكلمات الصعبة بنطقها العربي. وبالإضافة إلى المعلومات الموضوعة في الموقع حتى الآن، سوف يزود الموقع كل أسبوع بالمعلومات والفيديوهات القادمة. أما عنوان هذا الموقع فهو كالآتي: www.313companions.org. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.